أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وضحاها والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. وضحاها ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ووجدك عائلا فأغنى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث. صدق